OK، باهي، وين كنا تو نحنا؟ باهي، اش قلت انا؟ سالت انا قبيله. L'agitateur. باهي، دقيقه، خلينا نشوفوا l'écran. C'est bon. باهي، ال barreau هذا شنو ال rôle نتاعو ال barreau؟ Barreau aimanté, madame اسمه. اي، شنو ال rôle نتاعو شنو؟ يخلط مدام، يخلط. خلطنا. يخلط، يعمل homogène. صحيتك، برافو. باهي، في ال burette هذه الاولاد، سكروا الميكرو، سكروا الميكرو. باهي، في ال burette هذه donc باش نعملوا نحنا نزيدوا فيها acide هذه de type، لا اله الا الله محمد رسول الله، acide nitrique، acide nitrique اللي هو HNO3، acide nitrique. هذا يتسمى acide nitrique. ها تذكروا باش نحطوا في ال burette. OK، donc مفهومه؟ باهي، من بعديك باش نزيد هوني في ال bécher donc الموجوده هنا ال solution، هاي solution اللي هي فيها C2، اللي فيها ال éthanamine، donc باش نزيد فيها BBT. علاش BBT؟ علاش؟ Contrôler, madame. صحيتك، برافو. باهي، اول حاجه راهي solution initialement de couleur bleue. راهي من الاول كي حطيتها راهو هي ال couleur نتاعها bleue. من بعديك كي انا نحل، انا هوني نحل روبيني هذه توا باش تعمل goutte à goutte، باش تهبط انت l'acide هذه، acide باش تهبط هوني لل bécher، شنو باش يولي ال couleur؟ Vert. ولي vert. Vert. Vert، من بعد باش يولي jaune. Jaune، اي. اول étape شنو باش يظهر؟ اول étape؟ Couleur madame، من اللون نتاع l'équivalence. ومن بعديك شنو يولي؟ Jaune. Jaune. معناها انت بعديك باش يبدل من bleu من bleu ولا لي كل مرة لون مدام. مادام كي يبداو عندهم نفس اللون الوقت. باهي، قال لي انا علاش عندها معناها des couleurs؟ باهي، اول حاجه كي هو باش يقطر بشوي بشوي، ماشي يقطر بشوي بشوي ال acide هذا اللي موجود هوني باش يقطر. باهي، شنو باش يظهر انت comme coloration من الاول début نتاعها؟ شنو باش يصير لها ال couleur؟ شنو؟ لو مع ال C2H5NH2 شو يظهر bleu مع ال BBT. من بعد هبط عليه ال acide باش تولي jaune. صحيتك. قبل. مدام. مدام ياسين، سكروا الميكرو، سكروا الميكرو دقيقة ياسين، دقيقة، سكروا الميكرو. ياسين حل ال micro. Oui ياسين، امشي. مادام هو من الاول كي باش يهبط باش تزرق، ومن بعد كي معناتها puisque فما acide وفما ال base باش تزرق، وبعد كي تصفر telle façon انت تراها اخضر، معناتها تزرق حتى كي تولي معناتها يصير l'équivalence بين ال acide وال base يولي بكله ازرق، وقتها توقف ال réaction وتوقف كل شيء انت. تولي كلها زرقاء. مادام انت تو مادامك انت تو ال NH2. دقيقه دقيقه، انت دقيقه دقيقه. في ال bécher شنو موجود من الاول قبل ما نحل الروبيني؟ من الاول شنو موجود؟ ال couleur شنو؟ Couleur شنو هوني موجود؟ هوني شنو؟ Bleu. Bleu، صح ليه؟ اي bleu، باهي. باهي، من بعديك كي بديت نقطر ليه توا في ال acide nitrique، شنو هو ال couleur نتاعو؟ شنو؟ باش يبدا يصفر على خاطر ال BBT. بعديك كي يوصل l'équivalence، يوصل l'équivalence معناها. مادام كي يوصل l'équivalence يولي vert incolore. Incolore، علاش؟ خاطر صرت l'équivalence بين خاطر ال réaction قاعد تحط على ال acide aminé. تقطر بشويه، راهي تقطر، معناها وصلت لل équivalence، volume équivalence. مع شنو volume équivalence؟ معناها شنو volume équivalence؟ معناها ال concentration تاع الهادي تاع السيده هادي تاع l'acide égale ال concentration تاع صحيح، ال quantité نتاع مش عندهم نفس ال nombre de moles madame. انت في l'équivalence ما تجيش non. معناها في l'équivalence، à condition تاع l'équivalence، رد بالك. اي، فهمت ولا لا؟ فهمتوا معناها شنو هو l'équivalence؟ معناها ال nombre، la quantité de la matière نتاع l'acide égale la quantité de la matière بالنسبه لل amine. تاع l'amine. معناها كي نحلها انا C تاع l'acide fois ال volume à l'équivalence تعطينا la quantité de la اللي هي ال concentration تاع l'amine، هاو l'amine fois ال volume. مريقله؟ هذه في ال condition تاع l'équivalence. هذا الدرس اللي اي، هذا الدرس اللي بعده، معناها الدرس اللي بعد ال tableau d'avancement. مفهوم؟ C'est bon؟ باهي، نكتب توا l'équation. Ça va ياسين؟ Ça va؟ C'est bon. Très bien. باهي، خلينا نكمل توا. قولوا لي على الوقت خير من بعد كان. باهي، c'est bon. باهي، est-ce que نسجل؟ C'est bon. باهي، توا نكتب l'équation، نكتبها l'équation. دخلت باش معناها انت l'acide هو هاو H acide nitrique NH HNO3، صح عليه؟ كي باش نعملوا dissociation، باش نعملوا dissociation معناها باش نفكوا، معناها تولي H plus H plus plus NO3 plus NO3 moins. Très bien. باهي، amine. باهي، هاو ظهر توا. باهي، alors باهي، c'est bon. Alors واضح توا l'écran؟ Ça va؟ اي مدام، كل شيء ça va. اي، ça va madame، c'est bon. دقيقة باهي، c'est bon. باهي، اول حاجه، سمعتوني هوني كي قلت انا dissociation تاع ال NH3 HNO3؟ اي. C'est bon. باهي، توا باش ناخذ l'éthanamine، باش ناخذ l'éthanamine وباش نحلو في الماء. باهي، كي حليتو انا في الماء، كتبناها l'équation قبيله، قلنا انه هي NH باش تاخو un proton H plus، معناها تولي ion polyatomique. سكروا الميكرو الاولاد خاطر صوتي معايا متزامن معايا. باهي، OH moins. C'est bon، كتبنا l'équation. باهي، هذه تو نعمل équation de bilan، OK؟ معناها انا باش ناخذ dissociation تاع هذه وناخذ dissociation تاع هذوما comme produit ونجمعهم مع بعض، OK؟ فهمتوا ولا لا؟ اي مدام. باهي، نكتب انا شو كيفاش نكتب H. C'est bon؟ واضحه؟ اي مدام، نسمعوا فيك. باهي، انت قبل كل شيء، باهي، انت هوني كي عملتها dissociation هذه، كي نحل انا نعمل H l'acide nitrique، كيف نحلو في الماء، نحلو في الماء، كيف نحلو في الماء باش تعطينا شنو؟ شنو قالت لي؟ H3O plus. معناها H، معناها هنا تعطينا H3O plus على خاطرو acide، plus NO3 moins. ال H اللي موجوده هوني تنحات مشات H3O plus. Très bien. باش ناخو انا هذا تو، هذا باش ناخو هذوما وناخو هذا ونعمل comme équation de bilan. مفهومه؟ مع شنو équation؟ فهمتوا مع شنو équation de bilan ولا لا؟ Oui madame. Oui madame. صحيح، تعرفوا مازالكم ال deuxième année. معناها انا باش ناخو انا تو C2H5NH3، est-ce que نعرف؟ Ça va، enregistrement، ça va. Plus OH moins باش تعطينا هذوما تو باش نجمعهم تو H3O plus plus NO3 moins. مريقلة؟ لا ايه c'est bon. باهي شو الاولاد هي باهي c'est bon. واضح قبيله ولا لا؟ واضح ال partie الاولى؟ اي ça va madame. اي ça va. اي madame ça va. باهي خلينا نكمل تو. وصلتوا لهنا؟ سمعتوني لهنا؟ اي. باهي هوني تو اللي دورتها هوني OH moins plus H3 plus. 2. برافو صحيح. معناها هوني 2. Est-ce que عامله الحقيقه بربي نسجل. L'enregistrement en cours. موجودة ça va. باهي لهنا عندنا 2 2 H 2 O. باهي باش تعطينا شنو حاجة أخرى زاد. هنكتبها couleur هذا ومع هذا. Ça va ولا لا؟ مريقلة؟ اي. معناها نكتبهم اللي هما باش تعطي solide madame. هاي يعني مدام باش تعطي C2H. C2H نكتبها هي راهو هي بيدهم بعديك نبدلها فهمت؟ H3 plus plus NO 3 3 moins. عندي هوني شا، عندي هوني plus وعندي هوني moins. تولينا شنو؟ تولينا neutre. معناها هذا باش يعطينا comme solide صح ولا؟ اي اي اي. Ça va مريقل ولا ايه؟ نقدم؟ اي مدام. اي c'est bon. توا باهي توا نقدم واحدة أخرى. OK باهي توا مش لازم توا نخدموا قبيلة خدمت شنو؟ خدمت بال H acide nitrique. NO3. ناخو انا ال acide عادي، انا باش ناخو acide عادي اللي هو HCl يتفاعل، انت نحبوا يتفاعل مع ال éthanamine. نشوفوا شنو باش يعطينا هو هذا السيد هذا شنو باش يعطينا، باش يزيدنا معلومه ولا لا؟ مفهوم ولا لا؟ C'est bon. تو ال HCl هذا كالعاده باش نفكوا انا باش نعملوا dissociation اللي هي شنو؟ H plus Cl moins. Très bien. باهي H3 plus Cl moins. اي هذيك كي نزيد ال H2O. اي كي نحط انا توا انا ال HCl réagit avec l'eau باش تعطينا شنو؟ H3O plus plus Cl moins. H3O plus راهو acide fort هذا راه. اي اي ردوا بالكم. Plus plus Cl moins. Cl moins هذا يتحط في الماء مريقله. باهي. C'est bon. زاد توا باش نزيد ال éthanamine، ال éthanamine اللي هو C2H5 NH2 éthanamine نعرفوه راهو base faible. Faible. تذكروه هذا فهمتوا؟ كالعادة 10 minutes و يتقص به كالعادة. به ناخذو نحنا نعملو expérience. ما هو اللي تفهم ال physique لازم يتفهم بال expérience صح ولا؟ به ناخذو نحنا عصا baguette. OK باش باجيت معوجة زي معاق دقيقة معوجة donc خليني واحدة. به هذه باش نغطسها في solution concentrée اللي هي solution HCl مبلولة. باهي بال HCl خلينا نعملها ب couleur، نعملها هذه HCl نعمل couleur. باهي باش نبينوها راه هي HCl مريقلة. باهي ناخذ باجيت أخرى، باجيت أخرى هيا donc باش نحطها مثلا نعملها مع شو اسمها مع ال solution basique هذيك faible éthanamine. OK éthanamine. OK هي. Éthanamine. هنكتبها بشوية بشوية. CH2 H5 NH2، ونقربهم مع بعضهم الزوز، نقربهم الزوز les deux baguettes نقربهم. شنو نلاحظوا؟ نلاحظوا كي يبداو يلصقوا في بعضهم، كي يبداو يقربوا، شط يقربوا لبعضهم، باش تصير فما fumée blanche، باش يظهر انت كيما نقولوا fumée، اها fumée. H2 madame. إيه، مازلنا دقيقة، هاي دقيقة. هنا fumée blanche كي لصقوا بين ال acide fort et base faible. Faible. كي لصقوهم مع بعضهم تظهر لينا formation d'une fumée blanche. OK، باش نكتب انا توا l'équation باش نشوفوا شنو باش يظهر لنا نحن توا. مريقل ولا ليه؟ باهي. باهي، هاي هنكتبها هوني. باهي، اول حاجه تخل انت الباجيت دخلت في solution basique اللي هي C2 H5 NH2. باهي، réagit معناها كي قربتها مع ال HCl، قربتها مع ال HCl، شنو هو ظهر؟ H2. شنو هو ظهر؟ انت هوني هذه فككتها، صح ولا ليه؟ فككتها ولا أي. ليه؟ اي ça va، فكينا déjà. Très bien، معناها هوني توا C2 H5 N شنو؟ شفت ال Cl تو انا بكتبها، شوف هوني NH شنو؟ 3 plus. هنا شنو باش نكتب؟ H2. H3 H2 1 3. Plus هذايا باش نمشي Plus Cl moins. Plus Plus Cl Cl moins. Cl moins. هنا عندي هوني plus و moins، معناها باش تعطينا شنو؟ Solide. Solide، صحيتك، اللي هو شنو ال solide؟ فهمتهوش؟ نلصقهم مع بعضهم معناها، فهمت؟ معناها C2 H5 أنا N chlorure. هاي صحيت، chlorure éthylammonium، صح، ammonium معناها نكتبها دقيقة. هاي امونيوم 3 Cl، مفهومة؟ عارف نكتبها دقيقة. فيها هاو هوني واضح ال partie ولا ليه؟ مادام تبقى plus ou moins تولي لنا solide. صحيت، برافو، صحيت. Neutre تولي. تولي neutre، chlorure d'éthane، خاطر فما éthane. Éthanamium. Éthane ammonium على خاطر فما ammonium. OK، ريجل، واضح؟ C'est bon madame. Très bien. باهي، توا باش normal قد الوقت؟ غير درجة الأربعة. غير درجة. درجة. 56. باهي، باهي، ça va، واضحه ال partie هذه؟ اي مدام. ايوا. Madame, ça va. توا عرفنا توا كي يتفاعل انت الامين مع مثلا l'acide معناه شنو يعطينا باش يطلع لنا. باهي. توا باش نعرفوا نحن توا مثلا يعطينا امين، يعطينا امين ما نعرفوش عليه انت est-ce que primaire، est-ce que secondaire، est-ce que tertiaire، ما نعرفش، كيما l'alcool. اش قالت لي؟ S'il vous plaît تسكروا الميكرو. سكروا الميكرو الاولاد، سكروا الميكرو الاولاد. باهي، سامحني، شنو قلت لي؟ ممكن نحطوه مع base forte ولا base عادي. شنو فهمت؟ شنو نقصد؟ فهمت شنو نحب نوصل؟ نحب مثلا اعطانا amine، amine ما نعرفش عليه est-ce que classe primaire ولا secondaire ولا tertiaire، انا نحب نعرف ال classe نتاعو كيما l'alcool، كيما l'alcool، وكيما حكينا على l'acide، acide carboxylique، ذكرتوها ولا لا؟ اي. اه فهمتك، اي. إيه، صحيح، très bien. نحن باش نستعملوا باش نخدموا معناها نخدموا بهم شنو؟ Comme acide اللي هو acide nitreux اللي هو HNO2. مش 3، مش هذا، مش acide nitrique، non، HNO2 اللي هو acide nitreux. ردوا بالكم في الاسامي، OK؟ Nitreux. هذا السيد هذا باش يعطينا شنو هو النوع نتاعو، est-ce que primaire، secondaire والا tertiaire، OK؟ مفهوم؟ Oui madame. واضح؟ اي مدام، كيفاه يعني؟ هاني تو، ها بشوي. نعرفوه نحن تو باش نعمل primaire اللي هو شنو؟ RNH2، صح؟ ليه نعرفوه نحن ال formule générale تاعو اللي هي R، ال radical اللي هو هذا ال groupement alkyle لاصق فيها NH2، صح؟ ليه réagit avec شكون؟ Réagit avec l'acide nitreux اللي هو HNO2. O2. شنو باش يعطينا؟ شنو باش يعطينا؟ نحن كي باش يتفاعلوا هما الزوز، اول حاجه باش يعطينا alcool، وثاني حاجه alcool، باش يعطينا alcool. ROH. Alcool، وثاني حاجه باش يعطينا dégagement de diazote. علاش diazote؟ على خاطر عندي N هوني فما N، معناها dégagement de diazote. اللي هو شنو هو dégagement diazote؟ اللي هو نوعه غاز، فما diazote معناها gazeux. ثالث حاجه اللي هو شنو؟ ثالث حاجه فما الماء. على خاطر شنو هو الماء؟ على خاطر هي solution aqueuse، هي solution aqueuse معناها H2O. معناها كي تلقى فما في exercice قال لك comme produit، ظهر comme produit diazote ولا ظهر comme alcool، معناها انت تعرف راهو تحكي على شكون؟ تحكي على ال amine. Primaire، amine primaire. مريقله؟ اي مدام. باهي، نعملوا exemple، نعمل exemple اللي هو شنو؟ Exemple مثلا ناخذوا CH3 éthanamine، خلينا نعملوا بال éthanamine باش يقعد لك مخك اللي هو هكا éthanamine NH réagit avec acide nitrique اللي هو هكا كيفاش يكتبها هو N يعمل double liaison، ها فما O هنا، دقيقة هنكتبها هكايا، خليني واضح، مش لازم تعمل double liaison O هنا فما O. مريقل ولا ليه؟ اي. Ça va ولا ليه؟ Ça va؟ هذا شنو باش يعطيني؟ شنو قلت؟ باش يعطينا اول حاجه باش يعطينا alcool. Alcool. صح ليه؟ باش يعطينا l'alcool اللي هو شنو؟ باش ناخذ انا نعرف هذا وهذا، OK؟ مريقل؟ معناها CH3 CH2. الباقي ça va؟ الباقي؟ اي ça va madame. حصلوا على alcool primaire. مع diazote، هاي هذه خاطر N N، donc diazote معناها N2 gazeux. من بعديك شنو؟ ها تقعد لينا. يقعد لنا ال H2O. مدام.